واش كنتي كتشوف راسك محتاج واحد الوقفة صغيرة من الدراسه؟ راه جاية عطله وطنية فيها نهار واحد غادي تعاونك ترتاح شوية وتجمع راسك. الا كنتي باغي تعرف المزيد من التفاصيل على هذه العطلة وامتى غادي تكون، بقى معايا حتى الاخر. اذا ككل سنة ذكرى المسيرة الخضراء كتجي باش نتفكروا هذا الحدث العظيم اللي عاشوه المغاربه، وعطله ذكرى المسيرة الخضراء ديال هذا العام غادي تكون نهار الاربعاء 6 نوفمبر 2024. يعني عندك فرصة باش توقف شوية وترتاح من بعد الاسابيع اللي فات. هذه فرصة رائعة باش تستغلها تغير الجو، حيت كنعرفوا جميع التلاميذ محتاجين وقفه صغيرة في وسط الدراسة. هذه العطلة كتمثل فرصة زوينة باش تشحن طاقتك وتستعد للدروس اللي جايين. ما تنساش تستغل هذا النهار باش تهتم بشي حاجة اللي كنتي مأجلها واللي حتى ترتاح باش ترجع طاقة. راه نهار واحد ولكن تقدر دير بزاف ديال الحاجات فيه الا عرفتي كيفاش تنظم وقتك. شارك الفيديو مع اصحابك باش حتى هما يعرفوا وقتاش غادي تكون العطلة. خليو لينا تعليق واش كنتو عارفين تاريخ المسيرة الخضراء ولا لا. ديروا لايك للفيديو وبقاو متبعين القناة باش تعرفوا الجديد ديال التعليم. نتلاقاو في الفيديو الجاي.